نبداو النهار ديالنا. المهم راني فطرت وكلشي داكشي علاش درت معكم هاد الجليسه. النهار غادي يكون بادئ بلا موتيفاسيون والشقاء ولكن دون لا بون هومور. دونك بقاو معايا باش نكملوا النهار ديالنا اونصومبل. توتالور. سلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير، وهذا الفيديو يلقاكم بصحه جيده ان شاء الله. مرحبا باي وحده ولا اي واحد يلاه التحق بنا على القناه، والف مرحبا. سميتي جيهان ومتشرفه بك، ونتمنى ان المحتوى ديال الفيديوهات ديالي يكون كاين الاعجاب ديالك. بالنسبه للناس اللي مازال ما مشتركينش معنا في القناه واول مره كتشوفوني، ما تنساوش الضغط على زر الاشتراك حيت هذه حاجه اللي غادي تزيد تشجعني. اليوم غادي يكون ان شاء الله فلوق جديد اولا فيديو جديد اللي غادي تدوزوا معايا النهار ديالي كالعاده. ما عرفتش هذا النهار هذا شنو غادي يخرج فيه، ولكن غادي نهز معايا الكاميرا وغادي تبقى معايا النهار كامل ان شاء الله. نتمنى ان هذا الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم. سي سالكه ما تنساوش تخليو لي دي بوس بلو باش كل مره نخلي لكم هذا النوع من الفيديوهات. شكرا على لي كومونتير ديالكم في اخر الفيديو ديال توسكي نوتريسيون. شكرا على لي كومونتير سورتو الهادفه ولا الميساجات الهادفه اللي توصلت بها. واخا انا جي سيبلي واحد الفئه اللي قليله بزاف من المتتبعين ديالي، انا عارفه هادشي اي سي لا رازون بور لاكين لا فيديو ما تشافش بزاف، ولكن ماشي مشكل. مره غادي نحاول ان شاء الله نوع هكا لي فيديو، وغادي نحاول نرضي كاع الناس اللي متبعيني ان شاء الله. الوغ هاد الفلوق هذا بديت لكم بهاد الجليسه حيت بغيت نوريكم كاع المشتريات اللي شريت اولا توصلت بهم هاد لي 3 جوغ، حيت غبرت شي شويه. قلت علاش لا ما نشاركش معكم هادشي ونعطيكم الراي ديالي في كل حاجه ان شاء الله. الوغ البارح مشيت لبريكوما، مشيت للمرجان، مشيت لبريكوما باسكو كانوا خاصنا واحد البويلات صغيورين ديال لي فيوز اللي كيكونوا حدا راسنا، باسكو قربوا زماره ودوك لي فيوز حدا راسنا وما دايرين لا بويلات حتى شي حاجه، كنشعلوا غير الضوء العادي. والبارح زعما قررنا بحال الناس نمشيو ونديروا بويلات ونشعلوها. و اي سي طابيغي كل البويلات اللي جبنا من بريكوما كبارين بزاف، دونك سيتي با لا بون طاي، خصنا مازال نمشيو نرجعوا عندهم ان شاء الله، ماشي مشكل. باغ لا ميم اوكازيون دونك جي بروفيتي مشيت للمرجان، مشيت لبريكوما، غادي نوريكم شنو تقديت. والبارح مشيت عند ماما وبابا الخميسات باسكو جافي دي بابي ا ريغلي. شكون اللي فحالي مازال لاكارت ديالو محسوبه على الدار ديال والديه ومازال لادريس في الدار ديال والديه. ما عرفتش هاد الحاجه جاتني بحال ما خصنيش نبدلها، الا بدلتها صافي بحال راه ما بقيتش معاهم. حتى هي كاع الناس اللي كتبدا لاكارت ناسيونال ديالهم باكس مجهول، الناس ديال الخميسات. الوغ اول حاجه غادي نبدا بشنو خديت من بريكوما. الوغ من بريكوما قلت لكم خديت هذوك البولات اللي بقاو ديجا في الطوموبيل، يمكن هبطهم راجلي ما عرفتش ولا باقيين هنا، يعني معكم ديروا بهم بصراحه بولات عاديين ديال لي فيوز. وخديت هادو حمقوني بزاف. هادو كديروا هكا فيهم شميعات هنايا، وهنايا كتنفس كتشدوا عليها وكيعطيو واحد المنظر اللي زوين بزاف. الوغ علاش خديتهم؟ باسكو كاينين ديجا غير في لو نوار و سا طون بيان، باسكو بغيت نزيد اون توش نوار هكا في لو صالون، باسكو عندي كلشي تقريبا في دي كولور تري كالم، لو بيج لو غري بال. دونك هاد لي كولور بغيت نزيد لها واحد لا توش هكا، ولكن بغيت نختار اون كولور اللي ما تكونش فلاشي بزاف واللي نقدر نغير بها، نهزها من صالون ونحطها في صالون اخر. راكم عارفين كل مره حنا البنات كيخصنا نغيروا بحال كتبدل لنا النفسيه. الوغ خديت واحد لا لامبادير في لو نوار حتى هو بحال هكا ديال الحديد، وقلت علاش لا ما ندخلش حتى هادو هكا، نزيد اون توش هكا في لو نوار. المهم ان شاء الله صالون طوغ راه قريب بزاف، ولكن خليوني نقاد داكشي على خاطري ان شاء الله باش نديرو لكم زويون. من مرجان شنو خديت؟ الوغ خديت هاد لي كوطون تيج، ما لقيتش هادوك ديال العود، خديت جوج ديال. الوغ خديت هاد لو ميسيلير ديال ميكسا. هاد المره هادي اول مره غادي نجرب ميكسا pour la simple raison parce que j'ai une peau trop sensible. و ميكسا راكم عارفين سي اون مارك اللي كي فيت نورمالمون بور لي بيبي، و كتكون رطيبه وما كديرهمش البشره ديالهم، يعني كتحافظ على لا بو ديالهم. وانا وجهي فريمون كي ترو سونسيبل هاد الشتا، راكم عارفين غنصدع لكم راسكم بهاد الهضره هادي. دونك خديت هاد لو ميسيلير اللي ريحتها فنه اون ديغي ان بيبي، غزاله بزاف، ريحتها فنه و سي ان غران فورما. يمكن هذه خديتها ب 50 ولا 60 درهم ما عقلتش. المهم البارح جربتها، اليوم في الصباح جربتها، زوينه. سا ايدغات بحال فيها واحد شي شويه ما عرفتش، واحد شي شويه ديال لو سافون. المهم مكتوبه فيها كوم كوا il nettoie démaquille hydrate pour les peaux sensibles et sèches et surtout sans parabènes ou sans alcool, ce qui est important. دونك هذا لو غران فورما فيه 400 مليلتر.
وهذا بور العينين وبور لو فيزاج. دونك مازال نعطيها وقت صراحه ونرد عليكم. وخديت هذا لو جيل نيتوايون حتى هو ديال ميكسا. دونك قلت لكم هذه المره هذه جو شوازي نجرب هاد لا مارك هذه ديال ميكسا باسكو راكم عارفين الي ديدي بور لي بيرسون زعما سونسيبل في لابو ديالهم. هذا سي ان جيل نيتوايون سون سافون سكي هو امبورطون. وكاع لي ديرماتولوج نورمالمون الناس اللي عندهم البشره ناشفه حاولوا تختاروا دي جيل نيتوايون اللي ما يكونش فيهم الصابون و سون بارابين اوسي. الوغ شي حاجه اللي زوينه بزاف. الوغ خديت من مرجان نيت هاد لي موغ هادو اللي حمقوني وعجبوني بزاف بزاف. فيهم هاد لو تيم هكا تروبيكال. خديت كل واحد في شكل ولكن سا ريست دون لو ميم تيم. الوغ هذا فيه نقيطات هكا وفيه وريقات وهذا كله وريقات. راكم عارفين هاد لو تيم هذا كي ترو توندونس في المخدات في بزاف ديال الحوايج خارج. الوغ خديت كل واحد فيهم ب 10 دراهم. الوغ هذا سيتي لو ديرني موتيف اللي كنبقاو خديته. وهذا كانوا شي 4 دونك خديت انا واحد وبقى 3. مرجان ديال الحمريه بالنسبه للناس اللي ساكنين في مكناس. دونك خديت هكا جوج غير واحد ليا واحد راجلي هكا بور لي تيزان باسكو ني اكرو او تيزان سورتو هكا لويزا في الليل وانا كنفطر بزاف لي تيزان حتى هو صراحه. دونك وكيجيو فنين هكا كيجيو في الحطه. الله يستر الله يستر بريا خايبه. الوغ شنو شرات لي ماما شنو شرات لي ماما سي تو باس بار لا بوسه كبيره الاحسن ماما في العالم. كل مره تنقول غنشري لي طاس كل مره ما عرفتش علاش كيتمسحوا ليا من بالي. واش حيت انا ما كنشربش القهوه وما ديرهاش اصلا في عقلي. راجلي حتى هو ما كيشربش القهوه هكا كيشرب هذيك ديال الزنقه ما كتعجبوش كاع ديال الدار. دونك الا جاو الضياف صراحه كانوا حلو. ماما مسكينه مشات خدات ليا هادو كي سون ترو سامبل هكا في لو بلون وفيهم واحد لو موتيف هكا ما عرفتوش كيبان لكم هكا 3 دي سامبل ترو سامبل صراحه. خدات ليا 12 لواحد وكل واحد خداتو ب5 دراهم. الوغ هادو خداتهم من واحد مول ما عندي في خميسات. وخدت لي مسكين هكا مسكينه غريريف هكا ديال التمراق هكا تمرقوا به الكوكوط ديالكم ولا الطبيجين ديالكم. المهم هادو كيتحطوا حدا البوطه. واخا انا عندي واحد القرعه حتى هي اللي زوينه وكتعجبني بزاف. حتى هذا صراحه عنده لو شارم ديالو. ولا هكا ديروا فيه البينه هكا مع شي قصعه ديال الكسكسو فاش يكونوا الضياف. زوين هذا لو موتيف جا بحال برميل. الوغ خديت مرجان خديت هاد لو باكي ديال لو بونبون ديال النعناع. مازال ما حليتوش ومازال ما دقتوش عاد غادي نخويه هكا في اون بونبونيير. خديتو على ود حلقي باسكو منين مرت وانا كنحس بيه مازال مبعداش. وخديت هذاك واحد الباكيت ديال البونبون راه بارطاجيتو معكم في انستغرام. حتى البنات على هذيك الحلوه ديال بولو مدوره متقبه في الوسط في البيض كتعطيكم بحال انساسيون هكا دو فريشور في وسط فمكم وديك التقرميشه بحال هكا. المهم لقيتها لو ميم غو وعجبني الحال فاش عرفتي شحال دابا وانا كناكل فيها غير سكتو. الوغ الناس ديال انستغرام غادي يكونوا ديجا شافوا هاد الماسكارا اللي ديجا بارطاجيت معكم اللي حمقني وسطاني وقلت ما يمكنش ما بارطاجيهش معكم حتى في اون فيديو يوتيوب. الوغ بالنسبه للناس اللي كيقلبوا على شي ماسكارا يكون زوين سي ان نوار كحل فريمون كحل. شنو غنقول لكم عليه فاش كتمسحوه ما كيخلي لكمش ديك التخليطه هنايا وداك الشيء. الصفار بحال فازكين وطوالين وكيعطي له فوليوم parfait. C'est هذا الماسكارا هذا qui vient de chez Essence. J'espère يكون كيبان لكم بالنسبه للناس اللي انتريسي vous pouvez faire هكا un screen. الوغ هذا خديته من Essence اللي كاين في فيرجين ميغا ستور اللي في الرباط اللي في حي الرياض. خديته ب 45 درهم. واعر بزاف رابور كاليتي بري. الناس اللي كيقلبوا هكا على شي حاجه بسيطه واللي زوينه انا عجبني بزاف صراحه غزال ب 45 درهم. المهم الباسو ديالو هكا كيجي وسي ان بلاك كحل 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 كحل. جو فولي بارطاجي معكم عاوتاني واحد الحاجه اللي مسكينه جابتها لي خالتي. شكرا لك جزيلا وبوسه كبيره كبيره عليك. الوغ صافي تقريبا واحد الشهر وانا كنقلب هكا على لي كويسار سورتو انا كو عندي لي مولي ديالي رقاقين بزاف. دونك جو فولي شي حاجه اللي ما تبقاش اشاك فوا طيح ليا وتبان زوينه هكا في الشكل ديالها. سورتو انا هاد الشيء هادي كنكرم بالبرد كنتسطى بالبرد. ودوك لي بوط اللي طالعين ديما كيجيوني رجلي كيبقاو يلعبوا فيهم ديما وسي موش ما كيعجبنيش بحال هكاك. دونك قلت دي كويسار هكا يكون فيهم السيور هكا كيتشدوا زوينين. دونك شحال هادي وانا تنقلب على شي حاجه هكا تكون زوينه دو كاليتي وهذا وتكون سخينه اون ميم طون. وخالتي مسكينه جابت لي هاد لي كويسار اللي غزالين بزاف حمقوني. جيسبر يكونوا كيبانوا لكم فيهم هكا دي زيستراس اللي مدقوكين ما كيبانوش بزاف هكا كيبانوا غير في المشي هكا كيبريو شي شويه. جيسبر يكون كيبان لكم. المهم دايرين على هذا الشكل هذا وغزالين غزالين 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 بزاف. والداخل ديالهم سخون فريمون سخون. شوفوا التوب كي داير
هكا بحال لابسه شي كويشه وخارجه. دونك لبستهم دو فوا كونفورطابل وغزالين وزعما سيتي لو موديل اللي كنقلب عليه. الو هادو جو بونس كانت خداتهم من قصريه عزيزه اللي كاينه في كازا. صافي دونك كانوا هادو هما لي زاشا اللي فلتو لكم هاد الايام هادو. البارح ضربت الجفيفه والدسيقه للدار باسكو كانت حالتها راكم عارفين كنت مريضه والكومول حاجه على حاجه وفاش ما كتقصيش الحاجه بيدك صافي كتعلق. دونك دربت الجفيفه والدسيقه ديال الخدايد الحمد لله راه الدار صبحات نقيه. كاينين دي بتي تروك هكا اللي قليلين بزاف غادي نجمعهم انصومبل. اليوم غادي نبداو النهار ديالنا. المهم راني فطرت وكلشي داكشي علاش درت معكم هاد الجليسه. النهار غادي يكون بادئ بلا موتيفاسيون والشقاء ولكن دون لا بون هومور. دونك بقاو معايا باش نكملوا النهار ديالنا انصومبل ا توتالور. بو هاد المبل هادشي تو سكي زاج مرايات وداكشي كنمسحوه باجاكس وباسويتو. ما كندير لا جورنال لا حتى شي حاجه بو مو انا هادو سي اسي سوفيزون. دونك غنخوي عليا هادشي ونبدا نمسح. هانتوما الوغ هنايا جبت هاد اللعيبه هادي اللي ديك ديال البيتزا وعندي هادو ديجا كنت بارطاجيتهم معكم. كنت خديتهم من ملي كنت ساكنه في الرباط. هادو دونك عندي 5 كنت خديت 13 درهم الوحده. المهم عندي 5 غندورهم هنا وغادي نعمرهم بهاد التخربيق من الكركاع شوكولا وداكشي. ريستي افيك موا. المهم هادو راه مغسولين ممسوحين ناضيين. هذا ديجا كنت بارطاجيته معكم انه رائع. هنا غندير هذا الشكل الاخر حتى هو راه كنت بارطاجيته معكم.
المهم هاد لا بونبونيير درت فيها هادو اللي قلت لكم دايرين بحال لوطو. المهم هادي هي وهادو غادي نديروهم هنا. الكيسان وداكشي تغسلوا. ما عنديش صراحه الماء بزاف، هانتوما عندي هاد الزليفه هادي الماء نورمالمون كلشي مغسول. هادي واحد لاطارت ديال التفاح مسكينه ماما دارتها البارح وعطاتنا شويه. المهم انا راه فطرت منها الصباح، كنت البارح الصباح. هنا دارت ديكيش ديال الكفته والفلفله، عطاتني 4 مسكينه. قلت لي بلا ما طيبي الغدا لا غدا ليه انت راه خدامه. ساكن لي ماما زعما الله لا يحرمنا منهم. البنات نصال الفرصه ما حدي كنغسل الماعن وتفكرت بزاف بكم سولتوني على هذه ديال الخشب. واش ما خسراتش واش ما تنفخاتش بالماء. نورمالمون هذه خديتها من كيتايا، نورمالمون هما دايرينهم زعما سبيسيفيكمون ديال الماء، راه شبكه ديال الماعن دونك راه غادي تكون مصاوبه بشي حاجه ديال الماء. انا بوغ لو مومون دابا غادي نقول لكم شحال وهي عندي، قولوا 3 شهور ونص وهي عندي ولا 3 شهور. مهم ما خسرات ما حتى شي حاجه نهائيا زعما بوغ لو مومون الحمد لله ونشكرو. والو ما تقاس زعما اوكان ديفو، هادشي اللي نقدر نقول لكم. المهم المده 3 شهور لحد الان ما بان ليا فيها حتى شي حاجه، من هنا لقدام الله اعلم. المهم انا جبت غير 3 ديال البطاطات، ما غاديش ندير بزاف باسكو كاين هذاك الكراتان اللي وريتكم. غادي ندير 3 ديال البطاطات نقطعهم ونقيهم سمحوا لي ونقطعهم مربعات صغيره ونديرهم يتسلقوا باش من بعد غادي نمعكم. دونك خليكم معايا. المهم ها هي بطاطا درتها تسلق، درت شويه ديال المليحه فيها باش تجي بنينه، وغنمشي نجمع داك لا شومبر كوشي من الصباح ما جمعتوش. دونك يلا معايا نمشيو نجمعهم مجموعين. تسلقات مزيان، دونك درت فيها شويه الملحه وشويه البزار، وغادي نجي نمعكها بهذه ديال بحال غادي ندير لها كوم اون بيغي، دونك غير باش تمعك ليا مزيان وصافي. صافي من بعد ما تمعكات ليا مزيان مزيان غادي نزيد لها شويه ديال القزبره والعدنوس، وغادي نزيد بواطه ديال الطون على حساب الكميه اللي درت. دونك انا درت غير 3 ديال البطاطا، غادي ندير غير هكا كندير بواطه هكا ديال الطون كافيه. الا درتو كثر ديروا 2 بواطات ديال الطون باش كتجي هكا لذيذه شي شويه. غادي نزيد شي شويه ديال الثومه بودر شويه. صافي نخلط هاد المكونات هادي مع بعضياتها.
دونك دابا غادي نجي وغادي نشكل هكا كويويرات. وانتم تقدروا ديروا كويويرات، انا كنديرهم شي شويه مسطحين على هذا الشكل هذا. صافي نكمل حتى نكمل هذا الخليط ديالي كامل، ونحاول نديرهم كاملين في نفس القياس. الوغ فوالا البنات، ها هما دابا كي درت ليهم كيجيو على هذا الشكل هذا كاملين تقريبا درتهم تقاده وحده. دونك دابا غادي نغطيهم ببابي سولفوريزي وغادي ندخلهم شي شويه المجمد دونك الفريغو، غنخليهم واحد ربع ساعه ولا ميم با، غير بيد ما نوجد هكا طبيصيل فيه لا شابلور، طبيصيل فيه البيض، ونسخن الزيت مزيان صافي ونجبدهم. وغادي نوريكم الطريقه كيفاش تقليوهم. علاش كتدخلوهم الثلاجه غير باش ملي ديروهم هكا في لا شابلور والزيت ما يتفرتوش يبقاو شادين راسهم. دونك هانتوما معايا. المهم لا شابلور ديما كنقول لكم كنستعمل كتجي رائعه. نتوما غادي تشوفوا الريزولطا ديال هاد لي كروكيت كيفاش كيجيو. المهم ها هما جبدتهم راه باردين دابا، شدوا راسهم بعدا شي شويه. دونك اول مرحله غادي ندير في البيض، من بعد لا شابلور. هانتوما معايا. صافي غنستمر بهذه الطريقه هذه تنكملهم كاملين. المهم صافي هما كيجيو على هذا الشكل هذا كما كتلاحظوا بحال هكا. دونك ها هو الزيت انا ديالي من قبيله هو كيسخن، غادي نجي ونحاول نقليهم هكا غير بشويه. المهم لي كروكيت واجدين، راجلي ما بقى ليه والو يوصل. يلا شعلت الفران دابا باش بحال يسخن ونخشي فيه دوك لي كيش اللي عطاتني ماما. الوغ اونتر طون جو في بروفيتي باش نمونطي واحد شي شويه غير نحيد عليا واخا غير ندوز لي فيديو للباسي وصافي. هادشي اللي كاين. دونك هانتوما معايا. هذيك لا شابلور اللي قلت لكم صراحه كتجي زوينه وكتجي مقرمشه. ايوا هذه هي الغديوه ديالنا البسيطه ديال اليوم. هبطت السرجم باسكو الشعب بزاف، عرفتي الشمس دخلت. هادشي اللي كاين. دونك نتغداو ونرجع معكم. يلا تغدينا وراكم عارفين الحلقه مرحقه فاش كنكونوا متبعين شي ايميسيون. ما هادشي اللي كاين. دونك حنا جالسين مجمعين وهذا ما كان. دونك جو ريبرون تو طالور. شوفوا هادو شحال حمقوني. هاد لا كاغاف غزاله ديال زاج ميتال، المهم كولور ميتال، دايرين 229 درهم ولكن غزالين ترو كلاس في الحطه. المهم لي بروموسيون ديال الشوكولا راه مازالين ديال لو نوفيل. هاد لي بواطي مثلا 858 درهم. المهم الا بغيتو تمشيو عند شي حد كوم كادو راه دايرين صراحه داكشي زوين. هاد الباكي زوينه كانت عندي كبيره، سي اون تري بون كاليتي. المهم حنا يلاه سالينا من مرجان، غادي نمشيو دابا لديفاكتون نشوفوا يمكن جابوا شي حاجه جديده، نمشيو نديرو ان بتي تور. هانتوما معايا.
الوغ المهم غسلت وجهي بهذاك لو جيل نيتوايون اللي بارطاجيت معكم قبيلات ديال ميكسا. مسحت ابري بلو ميسيلر باش نحيد هذاك الكالكير كامل ديال الماء. حتى هي لو ميسيلر ديال ميكسا. صراحه لا سونساسيون زوينه. وجهي دابا بور لو مومون كنحس بيه صراحه رطب وزوين، ما فيهش ديك النشوفيه، حيت فاش كنمسح باونو ميسيلر ولا بموارد ولا شي حاجه كيزيد ينشف ليا شي شويه. مازال ما دهناه ما والو، كنحس به مزيان. Alors pour l'hydratation, j'ai décidé de commencer une nouvelle routine. Donc رشتو دوك les deux produits Lucris و خديت واحد les 3 huiles essentielles اولا واحد les échantillons ولا بحال دوزات نقدروا نسميوهم دوزات. المهم يلاو معايا باش تفهموا كلشي. Alors pour l'hydratation خديت من لا ميم باج اللي لحد الان مازال كنثيق فيها، وهي اللي زعما كنلقى عندها لي برودوي بيو وزوينين بزاف. دونك سي توجور لا مارك ديال ارومازون. راني قلت لكم لا باج اللي في المغرب اللي كتجيبهم وكدير لا ليفريزون حتى لباب الدار. دونك غنخليها لكم في صندوق الوصف الا كان كيهمكم الامر. الوغ شنو خديت؟ لو برينسيپ اللي عندهم سي كو كتختاري نتيا لي دوزات ديالك و على حساب زعما هذا، على حساب زعما لابو اللي عندك. باسكو انا عندي اون بو سونسيبل بو سيش، كتعطيك هي اون ليست بحال هكا ديال لي زويل وانت كتقراي عليهم ايتترا. الوغ انا جي شوازي ويل دافوكا، راكم عارفين سا يدغا تري تري بيان حيت مزيته. خديت لا لويل داموند دوس و جيرم دو بلي. دونك هاد لو ميلونج دو 3 صراحه كيعطي واحد لو ميلونج لي زوين بزاف، سورتو بور اون بو تري سيش. وزيوت ديما بقاو تستعملوهم في الليل. الوغ كل دوزات فيها 10 مليلتر وكيعطيوكم معاهم هاد لو فلاكون هكا خاوي ديال الزاج avec une couleur sombre bien sûr وديال الزاج كما قلت لكم. هذا فيه 30 مليلتر. دونك انت كتختاري 3 ديال 10 10 10 والمجموع كيعطيك 30. الوغ انا جو في اسيي دو ميلونجي هادو بثلاثه هنايا. هادي ديال لامون دوس اولا زيت اللوز. هادي الزيت ديال لافوكا. دونك لي زويل او موان ما كتخافوش منهم، وشي حاجه اللي طبيعيه 100% غادي تعطي ريزولطا. غير كما قلت لكم شوفوا هاد الزيت ديال لافوكا كيفاش خضره. دونك سي بور. لكن ما احسن صراحه من هادشي اللي ناتوريل. غادي نحاول نخلطهم شي شويه. Ça fait un hydre. Ça fait on hydrater le visage ديالي بهاد l'huile. Donc ça fait ou c'était pas du tout كاع نهائيا رخاصين بزاف بزاف و سي دوني ا تو الموند. المهم الناس اللي انتريسي راني غادي نخلي لكم لاباج ديالهم كالعاده في صندوق الوصف بالنسبه للناس اللي كيهمهم الامر. هذا مكان ويا حنايا درنا اللويزه. هنايا غادي نقول لكم تصبحوا على خير ونلقاكم في الفيديو المقبل ان شاء الله. باي باي.